السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديال اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد على القناة ديالي. صباح الخير عليكم، حيت دابا كنصور في الصباح. قلت نصور مع البنات كيفاش كيدوز الصباح في العروبية. هما الصراحة راه ما كيفيقوش مع الوقيته، كيفيقوا مع 5 ديال الصباح، كينوضوا كيجمعوا بحال هكا، كيشطبوا على برا، كيعجنوا الخبز، يعني ما كيفيقوش هما حتى 10. راكم عارفين الناس ديال العروبية عندهم بزاف ديال الشغالات. راه كما كتشوفوا ورايا راه الناس هنايا كتزرع في الزريعه، كيوجدوا ان شاء الله تصب الشتيوه يا ربي ترحمنا. المهم البنات، وبنت خويا قالت لي عمتي راني غنطيب شوية المسمن. ايوا قلت لها واش واخا نصور داكشي؟ قالت لي واخا ماشي مشكل. المهم البنات ندوز بحال هكا باش نشارك معكم المسمنات غيكونوا ان شاء الله. سمعت الكلب كنصحاب واش جاي ليا. مسمنات بحال هكا غنطيبهم على الفراح، يعني على العواد وداك الشيء، وغيكونوا زوينين. راكم عارفين الحاجة اللي كطيب على العواد والفراح كتكون بنينه وزوينه. خليكم معايا البنات حتى الاخر ديال la vidéo. المهم البنات ها هو هنايا راه جيت حدا نهيله، حيت هنا غتبدا تسمن وطيب. ها هما دوك الحوار اللي غتحط عليهم الفراح اللي كيطيب عليه مسمن، الحرشه اللي كيديروا ديال الذرة وهكا. ها هو، وهنا دارت الرماد باش تشعل ليها العافية. وها هما العويدات راه جابتهم نيسين كتهرس فيهم، غتحطهم تما كاينه باش تشعل عليهم العافية صافي. وها هي هنايا راه موجده الزبدة والزيت وهذيك السميده، وغتبدا تقطع في المسمن صافي. نهاية تبغي تدوي تقولي السلام؟ لا حشمانه، حشمانه البنات. صافي البنات نرجع معكم ان شاء الله ملي تبغي طيب المسمنات بحال هكا الفرح غادي نوريكم كيفاش كطيبوا. ها هي البنات نهيله هنا كتقطع في المسمن، كتقطع فيه. نيسين ها هي مشات تجيب التبن. نيسين جبتي التبن باش تشعلي؟ ها هي جايبه مسكينه كتقلب على الحطب. راه مع صابه البارح الشتا كيكون الحطب سارد، ياك نيسرين تيكون سارد. ها هي مشات مسكينه تجيب باش تشعل. وهنا راه نهيله كتقطع في المسمن. كدير لهم بحال هكا باش دير لهم شكل ملويات طوال باش يترخاو ليا. نسرين كتشعلي العافية. عمرك ما كليتي البارح حيت الحطب سارد؟ لا، ولكن ديال الفراح كيكون بنين، تيكون زوين. ولا كانت كتصاوب ما تبش عليك في الفراح. وهذاك اللي كتصاوبك شنو هو؟ با كيشري دغيا جا. شعلتي؟ شدي برا. شعلات العافية. البنات راه كدير ليه بحال هكا حيت هو يا كانوا هايلة. قولي شنو نقول؟ حيت هو غديريه على شكل ملوي. ملوي. دابا كديريه ليه بحال هكا باش يطلق ليك، حيت غتبداي تجبدي فيه ياك هكاك، يعني ماشي كتقطعيهم دوائر. لا هكاك. هذاك المسمن اللي كيكون مسمن ديال البوطه العادي. المهم البنات هي دابا غتكمل هادشي كامل اللي عندها ورجع معكم نبدا تسمن فيه. المهم البنات ها هي بدات كتطلق فيه، كديري الزبدة و السميده. السميده كاع ما دلكتو، ما دلكتيش. هداش فيه الفورص والقمح. الا بغيتي ديري الفينو كديري الفينو هكاك. انا ما درتوش حيت ساهله ليا. شوف عليك. لطيف. لا هذه سميده رقيقه. سميده ماشي فين. فينو كيكون رقيق بزاف. رقيق بزاف. قمح spécial. اييه. حتى القمح كيجي زوين في المسمن. خصوصا كان بحال هكا على الفراح العواد كيجي زوين. انا طيحت. عاد كفحي لي الزيت. براء عندك. لا واش عندي ما يدير دابا نبقى نجهز هادشي عندكم في هاد الخاي. ما طيب الاولى وقف. واخ. بلا اجي. ماشي ضروري ان كل ثانية ديري فيها. اجي عندي. ياك. دخلنا. اجي صح. دوري عندي من الهنا. زيدي. نشوف. ماشي ضروري ان اجي ترقي قلتي بزاف. وشوفي فخيته. ماشي ضروري اش؟ ترقيه. ترقيه. بغيتي ترقيه. المهم غير ما تزيرش عليه في ديك اللويات. تخليه مرخوف تي كتلوي وهي مرخوفه. يدك ما تزيرش على اللويه. كديري غير عشوائي وكيطلع زوين. شتو هي راه ما كتشدوش، ما كتشدش ديك هاد اللويه هادي بيديها، راه كتبقى غادا وكتجمع بطريقة عشوائية يعني عادي، غير ما تزيروش على المسمن باش يجي مورق. باش يجي مورق ما يجيش معجن. شتو كتبقى غادا وكتجمع. هاد الساعة انا باش ما نطولش عليكم البنات غنوريكم غير هاد الوحيدة، يعني نوريكم الطريقة كيفاش كدير باش ما نطولش عليكم الفيديو يجي طويل تاني. يعني الطريقة ها هي كتشوفوها معايا هنايا، كتورق بالزبده وكترش بالسميده الرقيقة. دابا بقى مشكلة في الحطب. شفتوا صافي وغتجمعها. هذه الاخرى فاش كتسالي كتقسميها من هنا. اييه كديري لها هكا باش تجمع هكاك. الله يعطيك الصحة. عايشه كتجمعها صافي وتخليها هكا حتى كترخف. صافي البنات نرجع معكم ان شاء الله ملي نبدا نطيبوا فيه ونوريكم ثاني الطريقة كيفاش كيطيب على الحطب. هانتوما البنات هاي بدات كطيب فيه، هانتوما كيجي زوين. نقرب لكم الكاميرا باش يبان لكم. هانتوما نسيبه مسكينه بركة وتجيب الحطب. هانتوما وريهم هذيك اللي طابت شنو هي. هانتوما حلي شوية باش يشوفوا. هانتوما شتي كي كيجي بلا مزينات. اي شوية واخا والله الا كيجي زوين. حلي هذيك مورق وزوين. هادو راه سالاتهم، هما راه كلهم دارتهم كلهم صافي. دابا بقى لها غير كتقرص وطيب. صافي سيري صوبي اتاي وقهوة وانا كنت طياب. بلاتي هاني ندوق نيت. زوين وتا زوين بنين. المهم البنات، انا رجعت لكم بعد ما وجدنا مسمن وشوية ديال الحرشه ديال الذرة. ها هو المسمن كيفاش كيجي ديال الفراح، كيجي غزال وزوين. وهذه الحرشه ديال الذرة هي جات زوينة وبنينه. هادو الحرشه والمسمن طايبين على الفراح، ونسينا طيبات شوية ديال القهوة وواحد البرد ديال الاتاي. صافي البنات، هذا هو الفطور ديالنا ديال اليوم وشاركته معاكم. فطور ديال الناس ديال العروبية، بسيط وزوين وغزال وصحي. نتمنى la vidéo ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم. ما تنساوش اللي ما مابونياش تابوناو وتفعل الجرس باش كيوصل ديما الجديد. وما تنساوش من les likes وواحد ال commentaire زوين. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي على القناة ديالي. بسلامه عليكم البنات.